اليوم لديوانية الأديب حلو بن فرحان مروب، شاعر طي الحلوة التابع لمحافظة بقعة. نبارك له قبوله مرحلة الدكتوراه. الله يبارك فيك يا أبو عبد الله، أنت والسامعين والمشاهدين. أبو راكان، لا أنت دائما لك حضور مميز تبارك الله بالمناسبات الوطنية وغيرها والاجتماعية. الله يرفع قدرك. نبي له أنت قصيدتك بصاحب السمو الملكي الأمير عبد العزيز بن سعد أمير منطقة حائل. ما حل الفنجال يا الساح الظلال، من بطن مربوبة حوكة صبي، له معانا قصة ولا تزال من قبل يظهر لنا كوفي شبي. الدليل أعطيك يا السائل سؤال، والسبايب يوم لقب بالقبي، ما بطول بس حلبها مجال، التمس عذري معاكم يا عربي. يوم قالوا من كفيل الرجال، قلت هذه والله انها بشنبي، من علوم ما تعقبها العيال، ينتهض حدر الثقايل منكبي، جيت توصل صوت حايل حال حال، قد ممير بالمواقف قيهبي، السعود اعمام والضيغم خواء، بين صرخة والعميل الاجربي، حي والله منسب وضع فعال، انت ما بين الاثنين معربي. من حنيفة وائلي ما بك جدال، بني بكر ابناء عمة تغلبي، شجرة من هذر وإذا الظلال، تعجز الأقلام عنها تكتبي، هم عمد بيت العروبة والحبال، فيها ممجاد العروبة تكربي، ما علينا من مقلبة المقال، مروه الترمذي والقرطبي. انت يا عبد العزيز ابن الرجال يمك الامجاد تركض وتحبي، انت يا عبد العزيز ابن الرجال يمك الامجاد تركض وتحبي، جد كلي عرفته سود الليال، ما جهلها اليعربي ولا اجنبي، صار عز للمشالح والعقال، من بلاد المشرقي للمغربي. يا ولد حلو النبي حسن القبال، الامير الشام خشاه ملبي، رئيس الإسرة مشابيحها طوال، ما كره قمة طويل المرقبي، وانت نجم ثابت ولا يزال، كوكب دري فوق الكوكبي، انت نجم ثابت ولا يزال، كوكب دري فوق الكوكبي. يا القراح الصافي العذب الزلال، يا اللذيذ من النخيل المرطبي، يا الحليب من البكار أم السبال، من عذيات المحالب يحلب ويدر وضح ما يخلونه جال، وسط روض ما يجيها الا الظبي، انت كامل بس لله الكمال، يا صلاة الله على وجه النبي. كن يقرأ في محياك المقام، كن يقرأ في محياك الجمال، من فريد أشعار سعد الأكربي، واسم لك بكرة مهي غفال، من خير الذود على ما تبي، وتحرى شوفتك في كل حال، مبطن وننتظر على عصوبي، بس عندي كلمة هي راس مال، مكسب ما ظن بعده مكسبي، نحمد الله يوم حنا لك خوال، نفتخر في طيب هذا المنسب. ونعم الخوال ونعم ما عليك همزة المنسب بالأمير وبكم ما عليك.